لك هذا المايع. اما لازم نهدني. اي فدوتك. اخ ماما عيني رايح لام عينيك. اخ ماما طقوني. ولك انت طقونك كنت ابن عينيك، يما تعرف شكله؟ يما ما اعرفه بس هو زلمة. ادري زلمة، قلت لك مطي، بس الزلمة شلون شكله؟ ما ادري ماما بس هو عنده شعر. عنده شعر، هذا عنده شعر. شيخ حجي اخو ماكو شيء. ليش تطق ابني؟ اخ عيني حجي ايش بيه، شنو السالفة؟ ماما مو هاد. اسفه بعد امك، كلهم لاست ورب الكعبة. يما بس قل لي هو ايش لابس؟ ماما لابس ملابس. لا عشان هذا لابس ملابس. شكو؟ لا ماكو شيء، بس ليش تطق ابني؟ اخ عيني. ماما مو هاد. اسفه بعد امك، كلهم لاست ورب الكعبة. بس قل لي وين هو؟ ماما هاد. هذا ماما. ابو وطن شقه مال المنطقة؟ اي ما هو هاد. ولك جايب امك وجاي؟ اي جبت لك ماما، اذا ما طيح حظك. انه لاست ورب الكعبة.